Bonjour chers économistes, مرحبا بكم في l'épisode الثاني من لا سيري ديال لا فيسكاليتي. هاد ليبيزود هادي بالعنوان ديال لا تيفيا اللي هو الشابيتر الاول، لا بارتي الاولى من لا تيفيا. اي بيان سور هاد لو كور هذا اي بريباري باغ لا شين يوتيوب دي اس. نبداو ليبيزود ديالنا بان بتي رابيل نشوفو فيه على شنو هضرنا في ليبيزود الاولى. دونك في ليبيزود الاولى شفنا كو لا فيسكاليتي كوم ايتون اون ديسيبلين اللي كتريجي لينا لا ريلاسيون انتر ليتا اي لي زوتر اجون ايكونوميك. شفنا كذلك لي زاكتور كونسيرني، الناس اللي لي زاجون اللي كيتعاملوا مع ليتا وداخلين في لو شون ديال لا فيسكاليتي. وشفنا لو بلان ديال لو كور ديالنا، قلنا كاين عندنا 3 شابيتر. كاين بروميير شابيتر لا تي في ا، دوزيام شابيتر كاين ليس لامبو سور لي سوسيتي، و شابيتر الثالث لامبو سور لي ريفوني اللي هو لير. دابا نبداو البريزونطاسيون ديال هاد ليبيزود هادي. دونك الشابيتر الاول اللي هو لا تاكس سور لا فالور اجوتي اللي هي لا تي في. دونك غنشوفوا لي كاركتيرستيك ديالها. دونك كاينين بزاف ديال لي كاركتيرستيك ولكن ما غنشوفوهمش كاملين، غنشوفوا حنايا لو بلوز امبورطون باش اللي غادي ينفعنا في لو كور ديالنا باش نفهمو مزيان. دونك لا تي في هي واحد لامبو انديريكت، سيتادير لا تي في est supportée par les consommateurs finaux mais elle est payée par les entreprises. كيفاش؟ دابا هاد لا تي في شكون اللي كيخلصها؟ شكون اللي كيديها كيخلصها للدوله؟ كيخلصوها لي زونتربريز، ولكن ماشي كيخلصوها من جيبهم. علاش؟ حيت ماشي هما اللي ديستيني باش انهم يخلصوا بهاد لا تي في هادي، حيت ماشي هما اللي كيستافدوا من الخدمه اللي كتخلص عليها لا تي في. دونك شكون اللي كيخلص هاد لا تي في اون رياليتي؟ كيخلصوها لي كونسوماتور فينو. شنو هو كونسوماتور فينال؟ دونك كونسوماتور فينال هو اللي هو لو ديرنيي acheteur qui consomme هذاك لو برودوي. ديجا باش نكادريو هاد لا تي في شنو هي؟ دونك لا تي في هي لا تاكس سور لا فالور اجوتي. كيفاش؟ دونك لونتربريز كتشري لا ماتيير بروميير، كتشريها كدير ترانسفورماسيون باش تعطينا ان برودوي فيني. ديجا في لاشا ديال لا ماتيير بروميير كتشريها en TTC، يعني لو بري ديال لاشا ديال لا ماتيير بروميير داخله فيه لا تي في. وقلنا حنايا لونتربريز ماشي هي اللي كتخلص لا تي في، الكونسوماتور فينال هو اللي كيخلصها. دونك في هذا لو بروميير ستاد لونتربريز كتخلص تي في كنجيبها، من بعد فاش كتبغي تبيع لو برودوي فيني كتبيعو اون تي تي سي عاوتاني، يعني كتبيعو بالتي في، كتريكوبيري تي في ديالها، وداكشي اللي فوق التي في اللي هو كيتسمى لا فالور اجوتي كيرجع للدوله. دونك داكشي اش كنسميوها امبو انديريكت، حيت ماشي elle est supportée par les consommateurs finaux mais elle est payée par les entreprises. علاش elle est payée par les entreprises؟ دونك مثلا حنا جينا نشوفوا حنايا تقريبا في المغرب كاينه واحد تقريبا 40 مليون ديال الناس. الى جينا كل نهار كل واحد دار غير اوبيراسيون وحده، اوبيراسيون داشا وحده، وماشي وكل واحد فينا اللي كيخلص لا تي في ديالو. دونك الى جينا كل نهار كل واحد فينا دار اوبيراسيون وحده وبغى يخلص على التي في، دونك عندنا 40 مليون اوبيراسيون في النهار. يعني 40 مليون واحد خصو يمشي لي سيرفيس دي زامبو، يعني خصو يمشي لدار الضريبه باش يخلص ديك التي في. يعني شحال خصو غير كل واحد شحال خصو يتسنى ديال الوقت وشحال غيضيع على قبل واحد لا فالور اللي هي قليله. داكشي علاش الدوله اشنو دارت؟ بيسكو الكونسوماتور نهار كيبغي يشري لو برودوي كيمشي يشريه من عند لي زونتربريز، علاش ما يخلصش ليها لا تي في؟ ولي زونتربريز يجمعوا عندهم التي في من عند لي كونسوماتور، من عند لي كليون ديالهم، يجمعوا التي في من عند لي كليون كاملين ديالهم. اشاك فوا جا عندهم شي كليان ياخذوا من عنده التي في، وفي الاخر لونتربريز تحاسب مع الدوله وترجع ليها تخلص لها التي في ديالها. دونك في هذا لو كادر هذا، في هذا لو كا هذا بلوتو لونتربريز كتلعب غير لو ان رول ديال لانترميدياسيون، غير انترميدي ما بين لي كونسوماتور فينو اللي كيتسموا لي كونتريبيابل اللي هما اللي خصهم يخلصوا تي في، وما بين ليطا. دونك هاد لو رول هذا غير باش نسهلوا الخدمه على الناس وعلى الدوله، وباش اصلا لا سيركولاسيون ديال لا تي في تكون فليكسيبل. Deuxième caractéristique, elle ne constitue ni un produit ni une charge pour l'entreprise. C'est-à-dire أن لا تي في ما كتدخلش لينا في الأرباح وفي الخسارات
ديال الشركه. الى شي نهار الريزولتا ديال لونتربريز خرج نيجاتيف، ما غاديش تقول ماشي لا تي في هي السبب، ما غاديش تقول لك لا راه خسرت في هذا العام هذا باسكو خلصت بزاف ديال لا تي في، ولا ربحت هذا العام هذا جي ديجاجي ان ريزولتا بوزيتيف باسكو خلصت موان دو تي في. لا، حيت لا تي في ما كتدخلش في لي برودوي وفي لي شارج، ديجا هي ما كاينش في لا كلاس 6 وما كاينش في لا كلاس 7، كتلقاها في لا كلاس 3 لا كلاس 4. وقلنا حنايا في الكاركتيرستيك الاولى قلنا انها راه لي كونسوماتور فينو اللي كيخلصوها لمن لي زونتربريز. دونك لي زونتربريز في الاول كيدخلوا عندهم لا تي في، من بعد كيعاودوا يخرجوا لا تي في للنيتا، يعني زائد واحد ناقص واحد. وديجا هادشي ما كيدخلش في لي شارج او في لي برودوي، بحال غير سخرناها، دونك ما كتدخلش ليها في الريزولتا ديالها. نجيو دابا نشوفوا لو تريتمون ديال شي اوبيراسيون دو لا تي في فاش دونك ديجا ليكزارسيس كيكون عندنا فيه بزاف ديال لي زوبيراسيون ديال شركه وحده وخصنا حنايا نحسبوا ليها لا تي في ا ديكلاري. دونك كيفاش غادي نخدموا هاد ليكزارسيس؟ كندوزو اوبيراسيون باغ اوبيراسيون، وكل اوبيراسيون كندوزوها من 6 ديال لي زيتاب، حتى كدوز من 6 ديال لي زيتاب عاد باش كندوزو لوبيراسيون الثانيه. دونك كل اوبيراسيون كنشوفوا بعدا لو شون دابليكاسيون، واش داخله في لو شون دابليكاسيون ولا لا. الناس اللي اول مره غيشوفوا هاد لا فيديو غيشوفوا لا فيديو ديجا لو شون دابليكاسيون هضرنا عليه في ليبيزود الاولانيه، غنحط لكم لين ديالها في الديسكريبسيون ديال هاد الفيديو، ومن بعد غادي نهضروا على اون ديتاي على لو شون دابليكاسيون في لا فيديو الجايه. دونك غنشوف واش داخله لنا في لو شون دابليكاسيون، واش داخله في الاطار القانوني ديال الضرائب، واش كتحسب عليها لا تي في ولا لا هذيك لوبيراسيون. من بعد لقيناها داخله في لو شون دابليكاسيون، غنشوفوا لا باز امبوزابل. لا باز امبوزابل حتى هي هضرنا عليها في لا فيديو اللي دازت. دونك لا باز امبوزابل هو لو مونطون اللي غتحسب عليه لا تي في، دونك هي لا باز ديال الحساب. لو تو دامبوزيسيون اللي هو لو بورسونتاج اللي كنضربوه في لا باز امبوزابل وكيعطينا لو مونطون ديال لا تي في. لو تو دامبوزيسيون خصنا نعرفوا في كل اوبيراسيون اش من طو غنطبقوا عليها، حيت في لا تي في عندنا 4 ديال لي طو، عندنا لو تو نورمال و لي تو ريدوي. لي تو ريدوي هما 7%، 10%، 14%، 20%. دونك خصنا حنايا نكونوا هاد لوبيراسيون اللي كتعطينا خصنا نكونوا عارفين اش من طو كيطبق عليها، واش 7% ولا 14% ولا 10% ولا 20%. من بعد كنشوفوا لو في جينيراتور اللي هو لو مود دو كالكول. دونك لو في جينيراتور عندنا دو مود دو كالكول، عندنا لو ريجيم دونكيسمون و لو ريجيم دي ديبي. دونك هنايا غنعرفوا اش من طريقه غادي نحسبوا هادشي على حسب داخل في لو مود دو ريغلومون ديال سواء الكليان ولا ديالنا حنا اونفير الفورنيسور. دونك واش كاين عندنا ان ديلي، واش كان على حساب لا فاكتور ولا على حساب لونكيسمون. دونك هادشي غنشوفوه من بعد في لي زيبيزود اللي جايين. كندوزو ليطاب الاخرى اللي هي لا ديكلاراسيون. دونك حنايا في هاد ليطاب دونك في لا 5e ايطاب اشنو درنا دابا؟ عرفنا بان لوبيراسيون كتدخل في لو شون دابليكاسيون، يعني كتحسب عليها لا تي في. عرفنا لو مونطون اللي غادي نخلصوا عليه لا تي في. عرفنا لو طو، كنشدو لو طو كنضربوه في لو مونطون. هادشي على حساب لو في جينيراتور، واش لو مود انكيسمون ولا لو مود دو ديبي. من بعد في هاد لو مومون هذا عرفنا لو مونطون ديال لا تي في اللي خصنا نخلصوا. دابا خصنا نديكلاريو هاد ليطا. دونك كيجي واحد لو مومون خصنا نديكلاريو فيه لو مونطون ديال تي في. دونك في واحد لا دات دونك اون دوا بايي ا ليطا لو مونطون اكس، هادي كتسمى لا ديكلاراسيون. لا ديرنيير ايطاب هي لو بايمون. دونك ابري لا ديكلاراسيون كندوزو لا فاز ديال لو بايمون، كنخلصوا لا تي في ديال الدوله. دونك هادو هما لي زيتاب اللي غادي نتبعو. دونك في ليكزارسيس كيكون عندنا بليزيور اوبيراسيون، كندوزو اوبيراسيون باغ اوبيراسيون. لوبيراسيون الاولى كنشوفو لو شون دابليكاسيون، لا باز امبوزابل، لو تو دامبوزيسيون و لو في جينيراتور. كنحطو لو مونطون ديال لوبيراسيون الاولى اكس. كندوزو لوبيراسيون الثانيه كنشوفو واش داخله في لو شون دابليكاسيون، كنشوفو لا باز امبوزابل، لو تو دامبوزيسيون، لو في جينيراتور كيعطينا لو مونطون y. كنشوفو لوبيراسيون ثالثه. لوبيراسيون ثالثه عطاني لو شون دابليكاسيون، لا باز امبوزابل، لو تو دامبوزيسيون، لو في جينيراتور كيعطينا ان مونطون z. وهكذا كنبقاو غاديين كنحسبوا لي مونطون. من بعد اش كنديرو؟
كنحسبوا لا تي في دو. هادشي غادي نشوفوه من بعد. منين كنحسبوا لا تي في دو يعني الدوله شحال باقي كتسنى ديال التي في كنديكلاريو ان في هذا لو موا هذا ولا هذا لو تريمستر هذا. دونك لا ديكلاراسيون بلوتو اونتر بارونتيز كاين عندنا دو مود دو ديكلاراسيون. كاين ديكلاراسيون مونسويل و ديكلاراسيون تريمستريال. الا كنا خدامين مونسويل شاك موا خصنا نديكلاريو ليه لا تي في ديالو اون فوا يسالي لو موا. بحال دابا حنايا اوني اون موا ديال نوفمبر. اون فوا يسالي لو نوفمبر في ديسمبر خصنا نخلصوا لا تي في ديال نوفمبر. الا كنا خدامين في تريمستر كنخلصوا لو بروميير تريمستر حتى كيسالي عاد كنخلصوه في دوزيام تريمستر وكنبقاو غاديين هكذا. كنحسبوا لا تي في دو وكنديكلاريوها وكنخلصوها. دونك وصلنا دابا لا فان ديال هاد البريزونطاسيون هادي. البريزونطاسيون الجايه غادي نهضروا فيها plus détaillé le champ d'application, la base imposable, le taux d'imposition, le fait générateur ou la déclaration et le paiement. Donc الناس اللي اول مره كيتفرجوا في لا فيديو ما تنساوش ديروا ابوني، ديروا جيم لا فيديو وبارطاجيوها مع الناس اللي كيقراو معكم. ولا عندكم une question ولا دي كيسيون حطوها ليا في كومونتير باش نقدر نجاوب عليها. وصلنا لا فان ديال لا فيديو. ديسي نتلاقاو فيديو اخرى ان شاء الله. ديسي لا جو vous souhaite le bon courage.